لندوسهم بيت الأسد، لندوسهم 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 بيت الأسد لندوسهم. يا غوطة الشرقية، يا غوطة الشرقية، بس بنقطع روسهم، بس بنقطع روسهم. تكبير. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. والله لنضل ناكل بإذن الله، بإذن الله تعالى. نحن لا سائلين على بشار الأسد ولا على أعوانه ولا شريف شحاطة. منين اجانا هذا شريف شحاطة؟ الله يقرب شباب. بإذن الله تعالى طول ما رب العالمين ثم الأجاويد بإذن الله تعالى، والله يخلف عليهم. الله يقويك ويعطيك الف عافية. الله يعافيك يا رب. الله يخليك يا عمي ابو علي. اخي.